الشمبانزي بطبعها عنيفة. لا يمكنني رؤيتها، هذا شعور غريب. عضه في وجهه. إنها تأكل اللحم وتحب اللحم. والذكور البالغة تبحث عن أعضاء معينة؟ 100%. انظر إلى أسنانها، يا للهول. عندما طلبوا مني إعداد حلقة عن الشمبانزي المشاكس ظننت أنهم يمزحون، كما الكثير منا. ما أعرفه عن الشمبانزي هو أنها حيوانات ظريفة مثل مرآة لنا، نراها في حديقة الحيوانات وعلى التلفاز، ولا أتصور أنها ليست أليفة. كل ولد تقريباً أراد واحداً كحيوانه الأليف، وفي الولايات المتحدة أكثر من 15,000 منها يحتفظ به كحيوانات أليفة. لكن ما تعلمته يرسم صورة مختلفة وصادمة عن الشمبانزي، صورة متوحش مخادع وآكل لحوم حاقد. قوته تساوي 3 أضعاف قوة الإنسان، وقادر على قتل وأكل بشري. إن كانت هذه الروايات صحيحة فهذه أكثر الحيوانات التي قابلتها خداعاً. في السنوات 20 الماضية هُجم أكثر من 18 طفلاً في أفريقيا، البعض قتل والبعض الآخر أكل. في أمريكا الشمالية أكثر من 100 شخص تعرضوا للإصابات من قبل شمبانزي محتجز. عندما يتحدث الناس عن حيوانات مخادعة، هم يتحدثون عادة عن حيوانات تعلمت بشكل ما أن تستهدف البشر من أجل الطعام. لكن مع الشمبانزي يبدو أن الطعام ليس السبب الرئيسي لهجماتها، بل يبدو الأمر كالانتقام. برأيي هذا مخادع حقيقي. أريد أن أعرف إن كانت حيوانات الشمبانزي أكثر الحيوانات الموجودة خداعاً. للإجابة على هذا السؤال ولفهم طبيعة الحيوان يجب أن أمضي الوقت معها عن قرب، وسأقوم بذلك في حديقة كومبي الوطنية في تنزانيا، موطن أشهر تجمع للشمبانزي البرية. كعالم في سلوك الحيوانات ومدرب السنوريات الكبيرة، سافرت لدراسة الحيوانات في بيئتها الطبيعية. مشيت مع مجموعة أسود في أفريقيا، كنت بمفردي مع الدببة الشهباء في ألاسكا، وتحت الماء مع سبيتش ضخم في المكسيك أثناء تغذيتها. لكن لم أفكر في حياتي أن الشمبانزي بخطورة هذه الحيوانات المفترسة، وبالطبع غير قادرة على إيذاء شخص بحجمي. 3 مارس 2005 لادونا وسانت جيمس ديفز وصلا إلى مزرعة حيوانات هيفن في كاليفورنيا للاحتفال بعيد مولد مو، الشمبانزي الأليف خاصتهم. في الوقت نفسه هرب 2 من الشمبانزي من القفص، بادي وأولي، وشنا هجوماً. لسنا بعيدين عن هوليوود، ورواية هذا الاعتداء فيها كل العناصر لتكون أفضل سيناريو لفيلم. هناك خطة الخداع والهروب الجريء والهجوم الانتقامي، وتؤدي إلى مشهد دموي وشرير، لكن للأسف لا يؤديه ممثلون. يلعب الدور أقرب الحيوانات لنا في مملكة الحيوانات. تريد فرقة إطفاء شرطة أم إسعاف؟ خرجت الشمبانزي من قفصها. لكن ما هو عدد التي تراها في المجمع؟ إنه عدد كبير جداً. اسمعي، نحتاج إلى الشرطة الآن. ما زال هناك 2 من الشمبانزي طليقين، ليسا خطيرين، اللذان هاجماه تمت تصفيتهما، أطلقت النار عليهما. تطلب الأمر 5 دقائق، لكن إصابات سانت جيمس كانت بالغة. وجهه موزق، عينه وأنفه اختفيا، وأكلت أصابعه، جزء من قدمه وجزءه السفلي. أعيدت الأنثيين بعد 5 ساعات من البحث. تم قتل بادي وأولي على الفور. لماذا شنا هجوماً شرساً لهذه الدرجة؟ هل يتعلق الأمر بملكيتهما؟ هل شعرا بالغيرة؟ أم أنه ثأر شخصي لا أحد يعلم؟ كي أبدأ بالتحقيق جئت إلى موقع الحادثة لمقابلة فيرجينيا براور. هي تهتم بالشمبانزي وحيوانات أخرى منذ 20 سنة. هذه آخر 2 متبقيتين؟ نعم. ما اسم هذه؟ أيس وبونز. ما الحاجة لملجأ للشمبانزي في مكان لا يوجد فيه شمبانزي برية؟
عندما تبلغ عمراً معيناً بسبب قوتها ولأنها حيوانات ذكية تبدأ بالتحدي. لا تحب أن يملى عليها ما تفعله وتريد أن تكون ما تريده هي. كل شمبانزي مختلف، البعض منها رقيق، مشاعرها موجودة، والبعض منها شرير وبغيض حقاً، كما الحال معنا. قبل هذه الحادثة صفي لنا بادي وأولي، كيف كانت شخصيتهما؟ بادي كان ما أسميه ساذجاً، كان هادئاً سعيداً ومحظوظاً، مهرج المجموعة. أولي كان قاسياً قليلاً ولا يختلط مع المجموعة، إلا أنه كان صديق بادي ويلعبان معاً كثيراً ويضحكان. لما تمكن بادي وأولي من الهجوم لو لم يخرجا من القفص. تمكن من الهروب من القفص بمساعدة إحدى الإناث الذكية بونز. كيف تحديداً تمكنت بونز من أن تعلم ذلك؟ بونز وضعت ذراعها من هنا ونزعت القفل وفتحته من هذا الجانب. يبدو أن الذكرين اللذين نفذا الاعتداء كان عليهما أن يقنعا بونز بإخراجهما، لأنهما لم يعلما كيف يخرجان. عندما فتحت البوابة خرجت 4 من الشمبانزي، بادي وأولي واثنتين. حيوان بإمكانه أن يكون ظريفاً وشبيهاً بالإنسان، ويظهر لنا كل هذه الصفات المذهلة التي نجدها عزيزة علينا كبشر، لكن هذه القصة تلقي الضوء على أسوأ الصفات التي يملكها الإنسان. هل هذا كابوس؟ أم أن هذا أمر قد يكون طبيعياً عند الشمبانزي؟ الثالث من مارس 2005 لدونا وساند جيمس ديفز وصلا إلى مزرعة حيوانات هيفن في ولاية كاليفورنيا للاحتفال بعيد مولد مو الشمبانزي الأليف خاصتهما. في الوقت نفسه هرب 2 شمبانزي من القفص، بادي وأولي، وشنا هجوما. أخبريني ماذا حدث ذلك اليوم؟ في كل مرة يأتي فيها السيد والسيدة ديفيس، الشمبانزي تبدأ بالصراخ والذكور تثور وتحصل جلبة. جاء السيد والسيدة ديفيس لزيارة مو، وعندما دخلت قال لي زوج ابنتي: لقد خرجت الشمبانزي. وركضت لأحذر السيد والسيدة ديفيس. سمعت صراخاً وركضت إلى الخارج، وعندها رأيت بادي يهاجم السيد ديفيس. اقتربت لأحاول أن أبعد بادي، أن أسحبه، لكنه كان قوياً جداً ولم أستطع تحريكه أو تنحيته. وشرعت في البحث عما يمكنني استخدامه من حولي، ووجدت خرطوماً مع فوهة. حاولت ضربه على ظهره وسحبه، لم أنجح بذلك. وعند تلك النقطة رأيت إصابات السيد ديفيس وأدركت أنه لا خيار لدي. ركضت إلى زوج ابنتي وطلبت منه المجيء وأحضار مسدسه. تعلمين أنك قمت بكل ما بوسعك. لم يكن هناك أي شيء آخر تقومين به. كان يجب إيقاف الحيوان. كان علي التصرف، لم أملك خياراً. كان قد اقتلع وجه ديفيس. لم يكن لدي خيار، وعندها أدركت أنه علي أن أطلق النار عليه. ما كان رد فعل أولي عندما رأى مارك يريد إطلاق النار على بادي؟ عندها سحبه إلى الضفة، وركضت وراء أولي وحاولت أن أجعله يأتي إلي، لكنه نظر في عيني، رمقني بنظرة أخيرة وانقضى عليه مجدداً. آسفة، أنا بإمكانك أن ترتاحي. لا يمكنني تخطي الحادثة. ارتاحي قليلاً. لم يكن هذا هو حال الشمبانزي. حسناً. العنف بدا الأمر كالغضب، ورجعت ذلك في عقلي آلاف المرات. هل كان يوجد شيء قد يكون حفز هذا الغضب؟ ما هو؟ هذه أسئلة لم أحصل على إجاباتها.
بدا وكأنه مختلف. عندما حاولت إبعاده بدا الأمر كذلك. هذه الحيوانات تجاوبت مع كل ما فعلته معها. عندها أدركت أنني لا أملك الخيار وسأتعايش مع الأمر. من الصعب تصور أن بإمكان الشمبانزي أن تهاجم رجلاً بهذه الوحشية. قد أتوقع هذا الهجوم من مفترس ضخم كالدب أو الأسد، لكن الشمبانزي الذكور متملكة جداً، وهي صيادة بطبيعتها، غالباً ما تكون عنيفة. في بعض الأحيان تقتل الشمبانزي من مجموعات مجاورة. من الممكن أن تحدث هذه الهجمات بسبب الجوع خلال الصيد للتخلص من غاز أو حماية أنثى خصبة. الإناث ليست عدائية بقدر الذكور، لكنها قد تدافع عن صغارها وتتكاتف مع أخرى ضد عنف الذكور. إلى الآن لم أفكر بأن الشمبانزي عنيفة، لكن مما لا شك فيه أنها قوية جداً وأيضاً مسلحة. هذا كودي. عند 7 كودي مؤذن مخضرم، مدربه هو ريك كيلي. ريك يدرب الشمبانزي للترفيه منذ 30 سنة. يقول إن الشمبانزي ممثل بارع، لكنه لا يخطئ بالكلمات عندما يصف المخاطر. أنت مضحك. هؤلاء الناس الذين يقولون نريد واحدا نعم. كحيوان أليف، هذا لا ينجح. ليس أحيانا، لا ينجح بتاتا. إما تؤذيك أو تقتلك أو سيتأذى شخص آخر. لا تصلح أن تكون أليفة. أجل. والشمبانزي هي بمراحل أخطر حيوانات أعمل معها بسبب ذكائها الخارق وطبيعتها العدائية. هل أتغلب عليه في قتال؟ لا تستطيع. لا إطلاقا. كودي يزن 45 كيلوغراما، قوته 3 أضعاف قوتنا. يا للهول، ونحن لسنا أضعف أفراد قابلتهم. صحيح. الأمر يا ديف هو أنه لا يوجد دهون في جسمها. إنها أعظم الحيوانات الرياضية في العالم. كان الشمبانزي بريا إلى أن بلغ 2 وأحضرناه عندما كان في 2 من عمره، وعضني حوالي 40 مرة. حقا. وعندما أقول عضني أعني غرز أسنانه ونزفت، ولم تنمو أنيابه بعد. لكن مع الأسنان التي تراها الآن في فم كودي بسن 7 يمكنه أن يقتلع إصبعك مثل القلم. وأظافره ليست مثل أظافرنا، بل أقوى بكثير منا، وهي حادة مثل موس الحلاقة، تغرز أظافرها وتقتلع اللحم عن ضحاياها. هذا صحيح. ومعروف أنها قد تفعل ذلك ببشري. تجلس وتقتلع اللحم، تأخذ قطعا كبيرة، القدمان تشبهان يد الإنسان فعلا. ما يعطيها القدرة على التمسك بأي شيء. إن حاولت الدفاع عن نفسك ستمسك بك بهذه اليد هكذا، وتلك اليد بهذا الشكل. نعم. وسيبقى لديها يدان أخريان. معظم الشمبانزي تتردد بالهجوم على رجل. إن تنكرت بثياب نسائية سيعلم أنك رجل. هذا صحيح. لن تخدع. لا أعلم إن كان ذلك شائعاً عند الشمبانزي أو أنني قرأت ذلك في مكان ما، لكن يبدو أن ذكور الشمبانزي البالغة تنقض على الذكور الأخرى. 100%. أول ما تقوم به هو التمكن من أصابعك أو أي هدف سهل تجردك من دفاعاتك. حسناً، إنها تعلم أن يديك هما سلاحك. تحاول إصابة قدميك وستقتلع أعضاءك بالكامل وتجردك منها. لا أعلم ما هي إشارات التوتر، لكنني أعرفها في السنوريات. ما هي الإشارات التي تظهر أنها أخطأت؟ هناك إنذارات كاذبة حيث تصفر وتبدأ بالصياح وتصدر أصواتا وتضرب على الأعشاب. أمر آخر، عندما ترى الشمبانزي تقف، الذكور خاصة سيقف شعرها، ستظهر أسنانها وترى تكشيرة كبيرة على وجهها عندما تكون في غاية التوتر، وستظهر لك ذلك. قد تنبح أيضا. عندما تسمع هذا سيء. فالخطر داهم. حسناً، إن قرر الشمبانزي مهاجمتك، أهناك ما يمكنك القيام به؟ أقف دون حراك. نعم. الأمر الثاني الذي قد أقوم به إن كنت أكيداً من أنه سيهجم علي، أنام على بطني. حسناً. وأضع يدي هكذا خلف عنقي. نعم.
أفتح ساقي كي لا تتمكن من قلبي وأصلي. حسناً. لا يوجد الكثير لتفعله، هذه الحيوانات عنيفة بطبعها. ليست الطبيعة العنيفة هي الشيء الوحيد الذي يجمعنا بالشمبانزي. الشمبانزي والبشر يتشاركون 97% من نفس الحمض النووي، ما يجعلها أقرب إلينا. إنها من أذكى الحيوانات على الأرض، تستخدم الأدوات للحصول على الطعام أو السلاح، مشهورة بأنها تسعى وراء الانتقام من أعدائها. شمبانزي بالغ وكله عضل ويزن حوالي 90 كيلوغراما، تعيش حوالي 50 سنة في البرية. الشمبانزي المحتجز قد يعيش أكثر، ومثلنا إنها اجتماعية وتعيش في مجتمعات بين 15 و120 فرداً، بما في ذلك ذكور وإناث وصغار. عادة الذكر هو الذي يصطاد وقد تنضم إليه الأنثى. فريستها المفضلة هي قرد كولومبوس. غذاء الشمبانزي الرئيسي هو الفاكهة، تأكل أيضاً عدة أنواع من الحشرات واللحوم عندما تكون متوافرة. اللحوم تشكل 5% من غذائها، لكن في كل غابة أجريت الدراسات عليها اتضح أنها تأكل اللحوم. أريد أن أعرف ما الذي قد يدفع الشمبانزي لمهاجمة بشري وقتله. تحقيقي في قصة وحشية الشمبانزي التي لا تصدق تبدأ بجولة في الهليكوبتر فوق فوضى فريتاون، سيراليون. في الماضي كانت محوراً للإتجار بالرقيق، مؤخراً 10 سنوات من الحرب الأهلية. بالنسبة لنا إنها ساحة لصراع بين الحيوان والبشر، أكثر عنفاً من أي شيء سمعت عنه من قبل. لملاحقة القصة أستقل طريقاً وعرة قبل الغابة الثرية والاستوائية إلى محمية مساحتها 100 فدان على تلال غربي سيراليون. 23 من أبريل عام 2006 شمبانزي ضخم يدعى برونو و30 شمبانزي آخر هربوا من المحمية. ما تبع ذلك تحطمت سيارة، شخص تعرض لهجوم وحشي وآخر قتل. تأسست محمية تاكوغاما قبل 20 سنة على يد بارا أماساكريان لصغار الشمبانزي المهجورة والمعاملة بسوء، والعديد منها تم إنقاذها من تجارة الحيوانات غير الشرعية. لا تدع مظهرها البريء يخدعك، حتى صغار الشمبانزي هذه قوية جدا وذكية ولا تخافنا. أول شمبانزي لبالا كان برونو، قام بتربيته في المحمية. أصبح برونو أقوى ذكر مسيطر هنا، ويتهم بأنه يقود الجماعة للهروب. أخذني بالا إلى المنطقة حيث وقعت الحادثة. في ذلك اليوم كان الرجل ينظف مخيمه، لكنه لم يلاحظ أن الشمبانزي كانت تقوم بشيء هنا، لذا تمكنت من وضع يدها واستمرت في تحريكها إلى أن فتحت هذه. ضربتها بحجر؟ وتمكنت من وضع دعامة هنا. بالا يعتقد بأن جيدا فتح الباب. إنه بارع باستخدام العصي، وشوهد يعمل على هذه البوابة من قبل. بعد أن فتحت البوابة سارعت الشمبانزي عبر النفق. العامل المذعور انطلق خائفا ونسي أن يقفل البوابة. قرود الشمبانزي 31 هربت وأصبحت في حالة هياج عنيف. إحدى المتطوعات كانت في العيادة. عندما رأيت الشمبانزي كنت هنا مع صغير. دخلت إلى العيادة وأقفلت على نفسي. كانت متحمسة لأنها حرة، وكانت تطرق الباب وتنظر عبر النافذة وتريد الدخول لأنها تعرف أننا نحتفظ بالطعام هنا. أثناء اختباء الموظفين ركضت عدة ذكور إلى أسفل التل بوصول ميلفين ماما و4 آخرين إلى خارج المحمية في سيارة أجرة. فجأة ظهر شمبانزي كبير من هذه الناحية من السياج، وفي تلك اللحظة اقترب الشمبانزي من جانب السيارة، كسر الزجاج الجانبي، ثم سحب يدي وحاول سحبي من السيارة، ثم بدأ يعضني. عض إبهامي أولا،
وفي كل مرة كنت أضربه كان يزيد من عضته إلى أن اقتلع 3 أصابع. هذا المكان الذي وقعت فيه الحادثة. نعم. هنا تعدى على الرجل. عندما لكمته بكوعي توجه نحو ساقي وعضني، غرس أسنانه في رجلي اليمنى، أترى ذلك؟ وهنا أيضا. نعم. ابتعد الشمبانزي عن هذا الرجل لكنه عثر على الآخر وهاجمه لأنه هو الذي وجد ميتا. شرح لي أول شرطي في ساحة الجريمة عن عثورهم على جثة مشوهة لسائق سيارة أجرة يدعى عيسى كانو. الجثة مشوهة من كل مكان، لا وجه لا شيء، أقدام، أعضاء، كل شيء في غير مكانه. لم يكن بوسع التعرف على الجثة في تلك اللحظة. بسبب سوء إصاباته يرجح أن سائق التاكسي قتل على يد أكثر من شمبانزي، أي مجموعة منها. حتى يومنا هذا لا نعلم إن كان برونو الذي هاجمه. إن ساءت الأمور وأنت الكبير فاللوم يلقى عليك. ما زلت أكافح كي أعلم ما الذي استفز هذا الشمبانزي لمهاجمة ميلفين وقتل عيسى. هل كانت تحمي ممتلكاتها أو كان تصرفا متعمدا؟ من 31 شمبانزي التي هربت أعيدت 26 فقط إلى المحمية. إنها قوية جدا وخطيرة لأنه ليس لديها أي احترام لقوة البشر. نعم. تعلم مسبقا أنها كبيرة وضخمة وأقوى منا، وهذا مصدر الخطر. نعم. مع برونو لا يزال طليقا، أصبح فيليب أضخم شمبانزي في المحمية. الآن ليس بحجم برونو حتى، أليس كذلك؟ برونو أكبر منه بالثلث. ها هو. يمكنك أن ترى حجمه. سيتعين بكل قواه العلوية ليدافع عن أرضه وطعامه ومجتمعه. مثير للاهتمام كيف أنها تجلس هنا وترمي الحجارة عليه. ليست معتادة على رؤية الغرباء في هذا المكان، وهذه طريقتها للقول ارحل من هنا وترمي الحجارة. صخور كبيرة لا محالة. 6 أشهر بعد الهجوم المتوحش لا يزال برونو و4 قرود شمبانزي طليقة. إنها خطيرة جدا ويجب الإمساك بها. بعد معلومات عن احتمال مشاهدتها في الجوار بدأ بالا ببحث جديد. مسلحين ببنادق مهدئة سنخرج للبحث عنها وإعادتها. لكن في كل الحالات أفضل ما يمكننا القيام به في حال رأيناها هو عدم الهرب. يجب أن تتصرف بخضوع، أن تظهر لها أنك لا تشكل أي خطر. نحن في منطقة نعرف أن الشمبانزي تمضي وقتا كثيرا فيها، ونعلم أنه سمع صوتها هنا ليلة أمس. ما ستكون ردة فعلك إن رأيتها؟ طالما أنني لا أحمل شيئا، لا أمسك سلاحا وأقف هنا، إذن أنا ضعيف أمامه. نعم. لن يفعل أي شيء بي. من الممكن أن يكون في مزاج سيء وقد يأتي ليقتلك. هذه هي المشكلة مع الشمبانزي. قد يكون صديقك الحميم، لكن في بعض الأحيان قد يكون مع رفاقه ويقول قد يكون صديقي لكنني الزعيم هنا. هذا صحيح. ومن المهم أن يثبت ذلك لأصدقائه. خاب أملنا لأننا لم نعثر على برونو. أقر أنني مرتاح أيضا، حتى بالا كانت خائفة مما قد يحدث إن التقينا به. الصورة النمطية التي كانت لدي عن الشمبانزي المسالم قد انكسرت. ردة فعلها الشرسة عند رؤيتي بالقرب منها كانت مثيرة للقلق. لحسن الحظ كان هناك سياج كهربائي يحميني. بعد قليل سأزور أوغندا لأكتشف المزيد من جانب الشمبانزي المظلم، وسأجتاز سياج الحماية. البلد الأفريقي الشرقي لأوغندا فيه أكبر عدد من الشمبانزي في أفريقيا، وأكبر نسبة احتكاك بينها وبين البشر على القارة.
وجهتي الآن هي إلى محمية الشمبانزي في جزيرة ناغامبا. رحلة في القارب مدتها ساعتان عبر بحيرة فيكتوريا. هذه فرصة لمقابلة شمبانزي صغير وجها لوجه. وعلما أن هذا المكان تم بناؤه بسبب وحشية البشر تجاه الشمبانزي في الواقع، بالنسبة لي أرى مكانا خاليا من المواجهات بين الاثنين، والسبب يعود إلى أن الجزيرة مسكونة بالكامل من قبل الشمبانزي. أهتم بها وهي تهتم بي. الدكتور لورانس موغيشا هو الرئيس البيطري المسؤول عن 38 شمبانزي كلها. معظمها تم التخلي عنه أو تعرض لسوء المعاملة، وقد تشكل خطرا إن تواجهت مع البشر. لا خوف من هربها لأنها على جزيرة، سياج كهربائية وأقفاص مقفلة تحمي الموظفين من الذكور المسيطرة الخطيرة. ردة الفعل الأولية مثيرة للاهتمام. الكبيرة بينها تتقاتل دون توقف إلى أن تحصل على الطعام، عندها تهدأ جميعها. أنا على وشك الدخول إلى أرض الشمبانزي خلف السياج الكهربائي الآمن. تخرج من هذا المنحدر كل يوم؟ نعم، كل صباح وكل مساء عند عودتها. أنا ولورنس سنأخذ مجموعة من الشمبانزي الصغيرة إلى الغابة كي تعتاد الحياة البرية. حسناً. مع أنها صغيرة لا يمكنني أن أتخلى عن حمايتي. تبدو هادئة ومروضة لأن لورنس هنا ويفعل ذلك يوميا. ما زال هناك شعور بالقلق أثناء انتظار الشمبانزي جميعها، لأنك لا تعلم ما قد يحصل. مرحبا ناكو، أنت لطيف جدا. أنت لطيف. ماذا عنك؟ هل نجلس سوية؟ ما زالت صغيرة، لكن بطبيعتها عندما تكون في الغابة عادة ما تكون الأمهات معها. نعم. والآباء أيضا. لأنها يتيمة، هذه الشمبانزي ليست معتادة على الغابة، ولا عجب أنها خائفة. إنها طريقة رائعة لمعرفة شعور الشمبانزي، وأن تكون معها تماما كما قد تتصرف في نزهتها الصباحية بحثا عن الفاكهة الشهية. دون إرشاد الأهل لم تتعلم كيف تبحث عن الطعام، وتبتعد عن النباتات السامة، وتتجنب الحيوانات المفترسة. وهيكلة الفريق ليست محددة أيضا. مجتمع الشمبانزي ذو هيكلية ممتازة مع علاقات عائلية مهمة، والعلاقات بين الجنسين معقدة وفي بعض الأحيان استراتيجية مثل البشر. كلما زاد عدد أصدقاء الشمبانزي زاد احتمال تسلمه القيادة والحصول على المساعدة في حال وقوع صراع. هذا بلوك. يريد أن يكون الزعيم؟ نعم، يريد أن يكون الزعيم، لكن عندما يكون في قتال تأتي الشمبانزي وتضربه. نعم، هذا طبيعي، ستأتي وتضربه. هذا تصرف طبيعي، وهكذا تحترم بعضها بعضا. العراك في الفريق يلمح إلى طبيعة الشمبانزي الحقيقية. في لحظة هي تلعب، وفي اللحظة المقبلة تقع الحرب. الأمر مشابه عندما يتشاجر الناس ويأتي أصدقاء واحد منهم ولا يتأذى أحد. إن قررت أنها تريد استعراض العدوانية أو القوة الجسدية فهي قوية جدا، حيوانات قوية جدا. أظن أنني جئت إلى هنا بهدف دراسة التصرف والمعرفة، وحصلت على ذلك بالتأكيد. رأيت الهادئة والحساسة منها، والأخرى الصغيرة العدوانية، وكل الشخصيات التي تراها عادة في المجتمع. لكنني جئت إلى هنا في المقام الرئيسي احتراما للشمبانزي الذكر المسيطر، وأعتقد أنني أرحل مع القليل من الخوف. مع ما اختبرته أظن أنني جاهز للشمبانزي البري. أنا متجه إلى متنزه كيبالي الوطني في غرب أوغندا. يمكنني أن أفهم الغضب الذي تشعر به الشمبانزي تجاه البشر. القصة هي أن الشمبانزي البرية تخرج من الغابة، تخطف الأولاد، تقتلهم وتأكلهم. منذ العام 92 وقع على الأقل 18 هجوما للشمبانزي على الأطفال الصغار في جوار كيبالي. وأحدى هذه الهجمات الحديثة
قام بها ما يسميه المحليون القاتل، أي الشمبانزي القاتل. اختطف القاتل طفلا من حقل أثناء عمل والدته بالقرب منه. عثر على الطفل في الغابة مقتولا ومأكولا جزء منه. هيئة الحياة البرية الأوغندية هي المسؤولة عن إدارة الحدائق الوطنية والتعامل مع هجمات الشمبانزي. القاتل يعيش خارج المنطقة المحمية منذ وقت طويل، وكان هاربا يعيش في الجوار، وعند رؤيته لطفل يريد أن يأتي ليلمسه، وفي السياق لا يعاملهم كالبشر. حسناً. لذا في سياق مسكه والتعامل معه يتأذى الطفل. هيئة الحياة البرية تعتقد بأن القاتل كان يشعر بالوحدة وأراد أن يلعب فقط. قابلت شخصاً محلياً يطارد القاتل ويشير إلى دافع مفترس: الطعام. أخبرني عن القاتل. أول طفل أمسك به قتله. نعم. أكل وجهه بالكامل، الجلد كله بالكامل. نعم، أكل كل ذلك. كان يأكل الأمعاء والكبد، لذا أي أن هدفه الطعام. نعم، الطعام. يهاجم الأطفال ليأكلهم. نعم، ليأكلهم. ما هو عدد الأطفال الذين هجم عليهم القاتل؟ حوالي 10. 10. نعم. وقتل واحدا فقط. قتل واحدا. وعندما تراه هل هو كبير؟ كبير جدا. هذه الهجمات تبدو صادمة، لكن قرود الشمبانزي هي آكلة لحوم. من المحتمل بعد قتل طفل بشري تدرك أنه فريسة سهلة ومناسب للطعام. بالرغم من أنها صنف محمي، لا يزال هناك 5000 شمبانزي فقط في أوغندا، والعدد في خطر. الغابات التي تتقلص مساحتها تدفع بالشمبانزي خارج مساكنها بحثاً عن الطعام، وفي الوقت نفسه المحليون يقتلون الكبار ويأخذون الصغار من عائلاتها للتجارة غير الشرعية بالحيوانات. هل تتخطى هذه الهجمات الحاجة إلى البروتين؟ هل هذه الشمبانزي تسعى وراء الطعام أو الانتقام؟ هل هي في حالة حرب مع البشر؟ من الصعب تجاوز فكرة أن العديد من الأطفال والصغار هاجمتهم الشمبانزي في هذه المنطقة، لكن الحقيقة المؤسفة هي أن الحيوانات التي تعيش في منتزه كيبالي الوطني بوسعها الخروج منه في أي وقت. في القرى المجاورة العيش فيها بالكفاف، إنهم مزارعون، وعندما تخرج الشمبانزي من المتنزه وتقتلع الزرع يبقى الأولاد دون طعام، وإن كان أحد الشمبانزي عنيفا يكون الأطفال في خطر. تحدثت مع بعض القرويين وقالوا لي إنهم يخافون هذه الحيوانات، بما في ذلك الشمبانزي، البابون وحتى الفيلة، لذا وضعوا حراساً على حقولهم. يمكنك أن ترى لماذا توجد مشكلة بين الحيوانات والناس. نحن نسير على طرف المحمية، وإلى اليسار مصدر طعام ممتاز لأي حيوان يعيش هناك. سررت بلقائك. أفهم أنك موجودة هنا لحماية الزرع. تقول عندما تأتي الحيوانات تطردها إلى الغابة، في بعض الأحيان 3 أو 4 مرات يوميا. حقا؟ نعم. هل تقلق أن تطارد الحيوانات الأطفال؟ نعم، تقول إنه في إحدى المرات هجمت على الأطفال. هل قامت بأذية الطفل؟ كلا، لم تفعل. هذه المنطقة هي مثال واضح على المشكلة الموجودة في أفريقيا. يتم قطع الأشجار لإنشاء المزارع، وهذا يدفع بالشمبانزي إلى خارج المتنزه بحثاً عن الطعام وتصطدم بالبشر. أحد أفضل أهداف الشمبانزي قصب السكر. لنأخذ فكرة عما تسعى وراءه الشمبانزي، تذوقت أول شيء من السوق المحلي. هذا لذيذ. يمكنني أن أفهم لماذا تأكل الشمبانزي هذا مصدر دخل لكل من في القرية، لكن أعتقد أنه لديها أسنان أفضل، وهذا مصدر سكر ممتاز. بالرغم من أن الصراع ما زال قائما، أوغندا تسير في الاتجاه الصحيح. على سبيل المثال، إنها تساعد المزارعين في التحول إلى زراعة الشاي مثلا، وهذا لا تحبه الشمبانزي. وعند بعض حدود المتنزه إنها تزرع سياجا حيا. لدينا هنا قصة نجاح هيئة الحياة البرية في أوغندا، ولديك ما يسمونه سياجا حيا، وهو شجرة شوك، وهي شجيرة لا تدعك تمر. انظر إلى كل هذه الأشواك، تمنع أي حيوان من الدخول.
أتجه إلى الغابة مع رونالد مطارد محلي بحثاً عن الشمبانزي وربما مصادفة القاتل. لست واثقاً من مكانها، لكن هناك أثار لها. هناك قرد فوق، وهو طعام مناسب لها إن قررت أن تصطاد. لم نرى القاتل منذ وقت، لكنني ورونالد متنبهين. لا يزال في الغابة وهذه أرضه. عثرنا عليه أخيراً. أعني أن العمل مضن وشاق وحار، وبدأت تنادي بعضها بعضاً. جئنا وما زلت أسمع. اسمع. كي أعطيك فكرة عن الموضوع، أنت تجلس في الغابة ويمكنك سماعها من حولك وترى الأعشاب تتحرك، لكن لا يمكنك رؤيتها. حسب خبرتي، أفضل طريقة لمعرفة ما يفكر فيه الحيوان وإلى أي درجة أنت بأمان هي بالنظر إليه. لا يمكنني أن أرى أي منها. هناك شعور غريب حقاً. إنها فوقي مباشرة. هي في الأشجار طيلة النهار بحثاً عن الطعام. الحرارة ترتفع الآن. في هذا الوقت تنزل إلى الأرض كي ترتاح. انظر إلى أسنانها، مخيفة. من الصعب أن أعلم مدى راحة قرود الشمبانزي بوجودي. الذكور الكبيرة تدير ظهرها لي، لذا لا يمكنني التحديد إن كانت تشعر بالانزعاج أم التهديد. إن بالغت في الأمر أو اقتربت منها كثيراً، من الممكن أن أستفزها. انظر إلى حجم هذا الذكر. هذا ما أسميه حيوانا مثيرا للاهتمام. إنه كبير وواثق مما يمكنه أن يفعله بي إن احتاج لذلك، لذا يمكنه أن يرتاح. ينام بالقرب مني، والآن سيذهب ليجد بقية المجموعة. لا نرى القاتل، ولا يمكننا أن نعرف إن كانت إحداها قاتلة. رأيت قوة الشمبانزي المحتجزة، وسرت مع الشمبانزي البرية. كل شيء أوصلني إلى هذه اللحظة. سأقابل شمبانزي متنزه غومبي الوطني بمفردي. بحيرة تانغانيكا، تنزانيا. رحلة ساعة بالقارب طبعا. تجد واحدا من أشهر الشمبانزي في العالم، وقبل بضعة أعوام ارتكب أشنع الأفعال التي سمعت بها. في 15 من مايو عام 2002، امرأة شابة كانت في طريقها لزيارة زوجها العامل في متنزه غومبي الوطني، لكن بالرغم من القوانين بعدم السماح بدخول الأولاد ما دون 12، كانت ابنة أختها تتبعها مع طفلتها البالغة 14 شهراً. فوردو ذكر ضخم ومسيطر نزل من الشجرة والتقط الطفلة، قتلها وأكلها. وصلنا للتو إلى متنزه غومبي الوطني، وسبب وجودي هنا هو أن هذا المكان الذي وصف فيه العلماء الشمبانزي بالأشرار للمرة الأولى، هذا هو المكان الذي اكتشفوا فيه أنها تأكل اللحم، واكتشفوا أنها تأكل الشمبانزي أيضاً، واكتشفوا فيه أنها تقتل الناس. بدأت جين جودل بحثها الذي يفتح آفاقاً جديدة عن القرود في العام 1960، وغومبي فيها أطول دراسة جارية لأي حيوان بري في العالم. معظم الصفات السيئة الموجودة في طباع الشمبانزي تم اكتشافها هنا. أعلم أن هذه الجولة في غومبي هي ما كنت أعمل من أجلها، لكن لا يسعني أن أنسى قصص الهجمات المتوحشة. الشمبانزي متملكة، قد أستفز أي ذكر غاضب بمجرد وجودي هنا. ويمكنني سماع قرود الكولومبوس. في فترة حكمه قام فرودو بقتل حوالي 10% من القرود في الغابة. هو صياد ماهر وهو طليق. بعد ساعات من السير رأيت شمبانزي ذكراً ضخماً، لكنه ليس فرودو. إنه كبير، لكن فرودو ضخم. عندما تقرر الذكور بهذا الحجم
أن جماعتها كبيرة وعليها حماية أرضها قد تمشي بهذا الشكل. ستسير على طول الحدود، تصدر الأصوات وتبحث عن أي مجموعة مجاورة لتقول لها ارحلي، هذه أرضنا. الجلوس هنا وسط هذه المجموعة أمر لا يصدق. الطريقة التي تنظر بها هذه الأم إلي مقلقة. لم تبعد عينيها عني كي تحرص أن أبقى بعيداً. إن فكرت للحظة أنني أشكل تهديداً لن تتردد بالهجوم. كنت قلقاً من الذكور الكبيرة في الغابة، لكن بوسع الإناث أن تكون بنفس العدائية للدفاع عن صغارها. بينما أقوم بتصوير صغيرها تتجه نحوي فجأة. سأبتعد عنك. حسناً حسناً. لم أفهم ما الذي تريده، لكنها جلست أمامي لفترة طويلة وكنت أظن أنها تنظر إلي وحسب، لكن ذلك يعني أنها تريدني أن أبتعد، وهذا ما قمت به. أتابع في الغابة وألتقي بذكر كبير آخر. أتساءل إن كان هذا فرودو، لكن سلوكه يفضحه على الفور. هذا ذكر مسيطر معروف، فرويد شقيق فرودو، وكان زعيم الجماعة قبل أن يصبح فرودو الزعيم. يمكنك أن ترى حجم هذه الشمبانزي. عندما ولد فرودو أسموه المتنمر. كان يرمي بنفسه في كل مكان وتغلب على فرويد هنا. أجلس هنا معه. لقد عاش الحياة نفسها مثل فرودو في الغابة نفسها والأم نفسها. ما الذي يجعل من فرودو قاتلاً وأخيه لا؟ لا أرى عدائية طبيعية من قبل هذه الشمبانزي البرية تجاه البشر. لا أشعر بأنها تكرهني. لا أرى شمبانزي تبدو مشاكسة، لكن فرودو ما زال هنا وقد يكون مشاكساً. عندما بدأت بهذا التحقيق لم أملك أدنى فكرة عن عدائية وخطورة هذه الشمبانزي حتى في البرية معها. بالرغم من أننا بخير، أشعر بأنها في أي لحظة قد تنقلب ضدي. الآن انطباعي إن كنت تريد فهم حيوان يجب أن تقابله وجها لوجه، لكنني أشعر بأنني اقتربت بما فيه الكفاية من إحدى حيوانات الشمبانزي هذه، لأنني إن دخلت في سياج مع ذكر مثل هذا سأموت بالتأكيد. رأينا شمبانزي مخادعة ولا يمكن أن تتوقع تصرفاتها. لا أريد أن أكون في أي مكان قريب منها. 2 من الشمبانزي هاجما رجلا بتعمد وقد قاما بإيذائه بشكل مريع. 31 شمبانزي هربت وأصبحت في حالة من الهياج، وقتلت سائق سيارة أجرة وبترت أصابع رجل آخر. وفكرة أن شمبانزي خطف طفلا من على ظهر امرأة أو خطف طفلا بينما والدته بالقرب منه، هذا مروع لدرجة لا يمكن أن نصدقها. هذه الحيوانات آكلة لحوم مفترسة، وبينما تصطاد قرودا أصغر للطعام لا تخاف خوض الحرب مع جنسها، وبالتأكيد لا تخاف مواجهتنا. إنها قوية بشكل لا يوصف، ذكية وقريبة جدا من البشر. إنها ذكية، ومع الذكاء هناك شخصيات مختلفة وإرادة مستقلة. لا أخشى أي حيوان يمكنني أن أفهمه، لكن الشمبانزي مختلفة. نعتبر الناس أشراراً إن كانوا عنيفين ويقومون بتصرفات غير مقبولة. الأمر مماثل مع الشمبانزي وهي آكلة لحوم. تأكل اللحوم وهي عدائية جداً، إذ عندما تخرج مجموعة من الذكور البالغة منها للصيد تكون النتيجة مذبحة. لأنها تشبهنا، لديها أسوأ صفاتنا أيضاً. تشعر بالغضب، شريرة، تسعى للانتقام وأن تكون خبيثة. هذه الشمبانزي لديها كل شيء. إذن يبدو أنه عندما يصبح الشمبانزي مخادعاً تصبح أسوأ حيوانات على الإطلاق.